السلام عليكم. مرحبا بكم في لا ستاتيستيك ديسكريبتيف. اليوم غادي نهضروا شويه على ستاتيستيك ديسكريبتيف، نعرفوا كيلكو نوسيون سور لا ستاتيستيك ديسكريبتيف. اولا سي كوا لا ستاتيستيك ديسكريبتيف؟ لا ستاتيستيك ديسكريبتيف هي واحد لا ستاتيستيك دو باز، يعني الا كنتي خدام على البي اف او ديالكم ما عرفتيش لا ستاتيستيك ديسكريبتيف راه غادي تلقى واحد المشكل في الاناليز ستاتيستيك. المهم اجي نعرفوا اشنا هي لا ستاتيستيك ديسكريبتيف. عندنا واحد ليشانتيون اللي خدامين عليه، سواء فيجيتال ولا انيمال. هاد ليشانتيون هذا بغينا نديرو ليه واحد لاناليز ستاتيستيك، يعني عندنا اون اشانتيون اللي خدامين عليه. حنا خدامين على هاد ليشانتيون هذا، سواء اشانتيون اما فيجيتال ولا انيمال. بغينا نديرو ليه واحد لاناليز ستاتيستيك. الا بغيتي دير لهاد ليشانتيون من اناليز ستاتيستيك، خصك اولا دوز من 3 ايتاب. يعني شي شيرشور، واحد السيد اللي جا شد واحد ليشانتيون وبغى يدير عليه واحد لاناليز ستاتيستيك، خصو يدوز ضروري من 3 ايتاب. هاد لي زيتاب سون اسونسيال، يعني كاع الناس اللي كيديروا ليتود ستاتيستيك ضروري هاد ليتاب هادو غيدوزو منهم. اولا لا كوليكسيون دي دوني، ثانيا لا بريزونطاسيون دي دوني، وثالثا لاناليز. يعني في المره الاولى كيمشي كيجمع لي دوني ديالو. باغ اكزومبل ناخذ ان اكزامبل، مثلا خدام على لو كونسير في لو ماروك، غادي يدور على دي زوبيتو. مثلا خدام على الكونسير او ماروك، غادي يدور على كاع السبيطارات اللي كاينين وغادي يهز دي دوني، غادي يهز الناس، يعني لو نومبر دو كا اللي مرض بهاد لو مالادي. من بعد غادي يبريزونتيهم، غادي يبريزونتي هاد لي دوني سو فورم دو تابلو، يعني غيحط اون تابلو في هاد لي دوني ديالو. من بعد غنشوفو ان اكزامبل. ابري غيدوز لاناليز ستاتيستيك. فهاد لاناليز ستاتيستيك غيخصو يخدم دي بارامتر ستاتيستيك. هاد لي بارامتر ستاتيستيك سون هما عبارة على الموين، l'écart type et aussi la variance. Et كاين لو مود تا هو و لو ميديان. لو ميديان هادو سو سون دي بارامتر دو بوزيسيون، يعني ضروري خصو باش نخدم بهم، داخلين في لا ستاتيستيك ديسكريبتيف. اجي نفهمو شويه هاد لا كوليكسيون دي دوني، هاد جمع لي دوني، نحاولوا نشرحوها شويه. المهم في لا كوليكسيون دي دوني خاصنا ليميتيو الفاريابل ديالنا. فو ليميتي لو فاريابل، يعني ميمكنش انت ما عارفش علاش خدام وكتجمع لي دوني. خاصك اولا تكون عارف علاش خدام. الفاريابل هو المتغير ديالك، يعني داكشي اللي خدام عليه. الفو ليميتي لو فاريابل، يعني سون عندنا دي فاريابل كي سون ديت quantitative. عندنا les variables qui sont dites، عندنا une variable qui sont dites qualitative et une variable qui sont dites quantitative. Le variable qualitative est divisé aussi en deux. Ce sont des variables nominales, variable nominale ou une variable qui est ordinale. Variable nominale ou variable ordinale. Variable nominale, par exemple, les variables nominales ديالنا. Par exemple, chez حاجة se forme de noms. Ce sont des variables nominales, une forme de nom. Par exemple, un exemple de variable nominale. Par exemple, le couleur. On a une couleur. هذا كيتسمى le variable. هو le couleur. Mais le modalité ديال هاد الفاريابل ممكن نلقاو لو فيرت، يعني بحال قلتي السوتيب تاع لو فاريابل. لو فاريابل هو لو كولور و لو سوتيب ديالو، مثلا يعني لي كا، لو نومبر دي كا اللي فيه هو كنسميوه لا موداليتي. كاين لو فيرت، مثلا كاين لو بلو، ومثلا كاين لو روج. هادو ce sont des modalités. هادو ce sont des modalités.
من بعد عندنا دي فاريابل ديت اوردينال. هاد لو فاريابل اوردينال باغ اكزومبل ناخدو اون اكزومبل في لو فاريابل اوردينال. باغ اكزومبل ناخدو شي حاجه باغ اوردر، يعني فاريابل اوردينال سيتادير باغ اوردر. مثلا لا تاي، لا تاي شدو لا تاي، مثلا لا تاي عندنا لو اكس ال، عندنا لو ال، وعندنا لو سمول. هذا sont des variables ordinales. من بعد غادي ندوزو للفاريابل كونتيتاتيف. ça veut dire quoi quantitatif؟ quantitatif يعني on peut le compter، يعني on peut le compter، نقدروا نحسبوه. هذا ما تقدرش تحسبوه، يعني ما تقدرش تحسب vert plus bleu plus rouge، ما تقدرش تحسب تاني x plus xl plus s. ça rien de sens، يعني ما يمكنش تحسبوه. في la variable quantitative يعني on peut le compter. كاينه فيها le discret وكاينه فيها le continu. ça veut dire quoi le discret؟ يعني discret معرف sur n. ça veut dire quoi معرف sur n؟ يعني ما فيش لا فيرغول. بصفة عامة يعني باش نسهلوا القضية ما فيش لا فيرغول. معرف sur n يعني pas de virgule. بحال مثلا نشدو نيت لا تاي، لا تاي لا تاي هي في بلاصة ما نديرو لها اكس اكس ال ال اس غتولي مثلا هذا فيه مترو 1 متر، هذا فيه 2 متر، ولا بور بيان سبيسيفيسيتي ما نحيدو حنا كاع ليكزامبل تاع لا تاي فيه شويه تاع تخرشيش. المهم نشدو ليكزامبل بلو كلير، نشدو نحيدو هاد لا تاي بعدا نحيدها عليا من هنا باش ما تبقاش مسطحاني. بور باش نشدو ان اكزامبل بلو كلير نهضروا على نشدو باغ اكزامبل سميتهم لانديفيدو، لي انديفيدو دون فامي. مثلا انديفيدو دون فامي ولا الدراري ولا مثلا فامي اللي عندها ان انفون، كاينه لا فامي اللي عندها دو زونفون، كاينه لا فامي اللي عندها 3 زونفون. ما يمكنش نلقاو ان فامي اللي عندها ان انفون اونس، هذا ما يمكنش تلقاها. دونك هذا سي اون فاريابل dite discret. رانا نشوفوا لا فاريابل كونتيني. لا فاريابل كونتيني هنا نجيبوا ليكزامبل تاع لا تاي. هنا ما فيها بس لا هضرنا على لا تاي، يعني ما غاديش نترون القضيه. ممكن نهضروا اوسي على لا تاي الفوق، ولكن لا ما كانش فيها الفيرغول نهضروا هنا نقدروا نهضروا على لا تاي. لا تاي مثلا هذا عنده فيه متر و 80 بارك الله، شي واحد اخر فيه متر و 20 اكسترا. هذا ce sont des variables dites continues، يعني معرف sur R، معرف sur R. مزيان. دابا ملي عرفنا هاد لي نوسيون كاملين، يعني عرفنا لي فاريابل اللي عندنا، فاريابل كونتيتاتيف، فاريابل ديسكري، عرفنا لي موداليتي، يعني هضرنا شويه على ستاتيستيك ديسكريبتيف. في الفيديو الثاني ان شاء الله هضرنا شويه على لا ستاتيستيك ديسكريبتيف. ملي عرفنا كاع لي نوسيون il faut maîtriser bien. يعني دابا في هاد لي فيديو هذا il faut maîtriser bien هو هاد ليميت دو فاريابل. يعني هاد لي فاريابل تعرف لي نومبر دو كا ديال لي فاريابل اللي عندك. هادي اول حاجه خصك تكون عارفها، يعني باش تعرف راسك واش خدام هنا ولا هنا. حيت هاد لا ديفيرونس ديال الخدمه اما تكون خدام سور لا كونتيتاتيف ولا سور لا كاليتاتيف غيكون عندها اون افي في لي كورب ديالك اللي غادي تبي تبريزونتي. بس ضروري تكون عارف هاد لوكا. هادي هو لو بازيك ديال لا ستاتيستيك ديسكريبتيف تكون عارفهم. ابري ان شاء الله في الفيديو الثاني غادي ناتاكيو لي بارامتر لاناليز ستاتيستيك، وغادي نستعملو ديال لوجيسيال، غنستعملو الاكسل، يعني لو فيموس لوجيسيال اللي كاين عند كلشي غيخدم به هو الاكسل. غنستعملو الاكسل ونتعلموا شويه كيفاش نحسبوا، كيفاش نرسموا دي غراف، وبشوي بشوي باش هادشي كاملو
على حسب الناس اللي عندهم البي اف او، باش مهم يعرفوا كيفاش يخرجوا اون بروجي دو فان ديتود لي مزيان، لي ليزابل، نقي فيه كاع لي كونديسيون اللي كيطلبوا. و ابخي ملي نساليو هاد نعرفوا كيفاش نخدموا بليكسل وبلي لوجيسيال اكسيتيرا، غادي ندوزو لا ريداكسيون، نتعلموا شويه كيفاش نكتبوا. و ابخي جو فينيرا باغ دي دي اش دي سبسكرايب و لايك. المهم ما تنساوش ديروا سبسكرايب و لايك